السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. وكنشكركم على les likes اللي درتو ليا، وبغيت نشرح لكم واحد التوضيح لهاد les produits من حق جاوني عليه تساؤلات، وقلت ندير فيديو واخا غير صغير هكا دغيا دغيا نشرح فيه شنو اللي عجبني، شنو اللي زعما ما عجبنيش بزاف. شنو المهم هما بصراحة زوينين كاملين فهمتي، ولكن انا بالنسبة ليا هذا هو ال top، هذا هو اللي زعما ضروري في هاد la gamme هادي كاملة. هذا مهم لان هذا هو اللي كيقشر لك الرجل كثر منه داك الجليده اللي الميزة كاملة كتزول. اما بالنسبة لهاد الكريم ممكن تعوضوه باي كريم عندكم، ممكن ديروا فازلين اي حاجة. وهذا حتى هو جاني انا ماشي شي حاجة اللي واو زعما كترد الرجل رطبه، عادي زعما. قلت لكم هذا اللي مهم، هذا اللي خذوه. اما هادو تقدروا ديروا فازلين واي تقاشر في رجليكم ولا فهمتوا. بالنسبة لي انا هذا ما نعاودش نشريه. بالنسبة لي انا هذا وهذا ما نعاودش نشريهم، واخا زوينين ولكن ماشي زعما شي مفعول اللي تقول صافي ممكن نعوضو باي حاجة. وهذا اللي ممكن، هذا اللي زعما نعاود نشريه زوين، حيت كنصور بيد. هذا قلت صافي. كما قلت لكم واخا دايرين هنا واحد le gel زعما راه كيرطب الرجل، ما مهم ممكن ديروا اي حاجة فازلين وتخشيو في رجليكم. المهم انا قلت لكم انا هذا ما نعاودش نشريه. صافي حتى الكريم حتى هو اي حاجة ممكن نديرها وصافي ونخشيه في رجليا. هذا هو رايي الصريح في هاد la gamme. زوينين، اللي بغى يشريهم بثلاثة شريهم، ولكن بالنسبة ليا زعما هادو نقدروا نعوضوهم باي حاجة. هذا اللي مهم. صافي هادشي اللي كاين، لان الفيديو اللي قبل كنت سجلته من قبل ومن بعد عده استعمالات. المهم هادشي اللي توصلت ليه. هاد الجوج هادو نقدروا نعوضوهم باي حاجة، وهذا اللي مهم تشريوه، هذا ننصحكم به بزاف. يلا الغزالات ديالي تهلاو في راسكم وكنتمنى لكم يوم سعيد ولا ليلة سعيدة وبسلامه، وشكرا على الدعم. السلام عليكم.